قمة الحلقة أو قمة الحافة الحمراء كتنتمي لسلسلة جبال غورغيز، وهي القمة الأولى في الجهة الغربية لمدينة تطوان. كيبلغ ارتفاع ديالها حوالي 847 متر عن سطح البحر. بداية المسار كانت من بعنان في اتجاه طريق الإذاعة، وكاين مسار آخر كيبدا من بن قريش صعودا نحو القمة. ملي كنوصلوا لهاد المفترق الطرق كندخلوا في هاد الطريق اللي على اليمين اللي كتأدي لمتجر الحلقة. متجر الحلقة هو من أحد المداشر اللي كتنتمي قبيلة بني حزمر، واللي جات قريبة لمدينة تطوان، واللي تسمات القمة على الاسم ديال هذا المتجر هذا. كنستمروا في الصعود نحو القمة، وفي الطريق كنصادفوا واحد المنظر اللي مزيون وبانورامي، واللي كيطل على سد مارتين او سد الشريف الإدريسي. ملي كنوصلوا قمة جبل الحلقة كنستطيعوا نشوفوا مدينة تطوان، وكذلك بن قريش ومداشر ديدر وبعض مداشر قبيلة بني حزمر. اللي بقى فيا بزاف هو اننا جبرنا الاسبال حاشاكم في هاد القمه هادي، واللي بعض الناس كيرميوها فين ما كان ماشي غير في القمه، فقررنا اننا نجمعوا داكشي من تما، وكنتمناو من بنادم يوعى ويحس بالمسؤوليه وما يبقاش يرمي الاسبال ديالو في حال هاد الاماكن هادي، ويخلي الطبيعه نقيه ويخلي الموت عنقي.